مستقلة بإذن الله تعالى. إذا نظرنا إلى واقع الناس سنجد المتكلمين حول هذه القضية أغلبهم من الإعلاميين أغلبهم يقولون أن السلفية علماء سلطان، بل أغلب من يتهم بأنهم علماء سلطان هم من ينتسب إلى السلفية أو من كان من بلاد الحرمين. طيب، هو يوجد من ينتسب إلى السلفية علماء سلطان، ويوجد من أهل الحرمين يوجد منهم علماء السلطان، لكن عندما تجد أن الإعلام يركز على هذه القضية ويصف كل عالم سلطان، لكن عندما تجد أن الإعلام يركز على هذه القضية بهذه الطريقة، وعندما نجد أشخاصا كالبوطي، كحسون، كالجفري، كأحمد الطيب، خالد الجندي، غيرهم في المغرب الذين أباحوا غناء الأذان بطريقة مهينة، وكل هؤلاء أشاعرة، لكن لا تجد أن الإعلام يوجه الكلام لهم بأنهم انظروا كيف هؤلاء الأشاعرة علماء سلطان. وإنما إذا كان شخص ينتسب إلى السلفية وكان عالم سلطان فيقولون انظروا السلفية علماء السلطان. إذن هناك، بغض النظر هل السلفية جيدون سيئون، أنا لا أتكلم عن هذه القضية، وإنما أقول أن الذي يتكلم حول هذه القضية غالبهم، خاصة الإعلاميون، غالبهم عندهم هدف معين وعندهم توجه معين، عندهم فكرة، عندهم منهج يحاولون بثه في الناس. والمسلم كيس فطن، يجب أن يضع الأمور مواضعها ولا يسير مع أي تيار قد يرضيه في جانب معين من أنه ينفس عنه بعض الغيظ الذي يجده في قلبه تجاه الأنظمة أو ما شابه ذلك. فأردت تنبيهك إلى أن الذي يحاول أن يظهر لك أنه معك لكي يجرك إلى هدف معين فهذا يحذر منه، وهذا ليس من أهل الحق. وعليك كمسلم أن تكون كيسا فطنا تواجه هذه الموجات بالعلم.